كتاب جاءنا في دفتيه من الإعجاز ما امتدت قرون. كتاب الله لا تحريف فيه فلا يطغى على العقل الجنون. السلام عليكم. عند جميع المسلمين بني الإسلام على 5: الشهادتين والصلاة والزكاة والحج والصوم. لكن خرج محمد بن يعقوب الكليني صاحب كتاب الكافي محرفا رواية أركان الإسلام في باب دعائم الإسلام عن أبي جعفر عليه السلام قال: بني الإسلام على 5: على الصلاة والزكاة والصوم والحج والولاية، وحذفوا الشهادتين. وما نودي بمثل ما نودي بالولاية، يعني أهم أركان الإسلام عندهم هي الولاية. وحينما ننظر في كتاب الله تبارك وتعالى نجد أن أركان الإسلام التي عند المسلمين 5 موجودة في القرآن. شهد الله أنه لا إله إلا هو، محمد رسول الله، وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة، كتب عليكم الصيام، وأتموا الحج والعمرة لله. فأين نجد يا عقلاء الشيعة، أين نجد ركن الولاية الذي هو أهم هذه الأركان؟ أين نجده في آية محكمة بينة تدعونا إلى الإيمان بولاية علي بن أبي طالب وولاية أبنائه من بعده في هذا الكتاب؟